يا رب. السلام عليكم. اليوم ان شاء الله بدنا ناخذ اخر جزء معانا في الماده، بيحكي عن الديجيتال ساوند افكتس او التاثيرات الصوتيه. في بعض الافكتات اللي ممكن نضيفها على الصوت بحيث انه مثلا تغيري من شكل النغمه الصوتيه تبعتنا. حناخذ بس هيك عينه بسيطه نناقش فيها شكل او ايش شكل طبيعه الالجوريثمز اللي ممكن تستخدم للتغيير على الموجه الصوتيه. في عندنا حاجه اسمها بيتش ديجيتال ساوند، وفي عندنا الايكو ديجيتال ساوند، وفي عندنا الفيد ان ديجيتال ساوند والفيد اوت ديجيتال ساوند. قبل ما نبدا فيهم، ايش يعني بيتش؟ اللي هو مستوى النغمه الصوتيه. كلمه بيتش لما تيجي تسمع بيتش ساوند معناها بيجي بدك كانه بده يحكي لك عن هل النغمه هذه عاليه ولا منخفضه، تمام؟ سريعه ولا بطيئه. واضح؟ سريعه، هي معنى كلمه بيتش، مستوى النغمه الصوتيه، قديش هي سريعه او قديش هي بطيئه. الايكو، ايش ماله الايكو؟ اللي هو صدى الصوت. احيانا احنا بنسجل صوت بنحاول نحط تاثير عليه عشان يبين فيه صدى، يعطي شكل جمالي يعني للصوت، صح؟ فنشوف كيف بينعمل الصدى هذا. الفيد ان، اول ما نمر على الصوت ايش المفروض بيكون؟ واطي، بعدين بيبدا يرتفع وبيثبت حتى الليفل اللي انت بتحطيه، الخط اللي بتعمليه، وبعدين بضل ماشي طبيعي، صح؟ طيب الفيد اوت، ايوه، اللي هنا ايش ماله؟ بيكون عالي اصلا قوي، وبعدين بيبدا ينحدر او بيبدا ايش؟ ينخفض هذا الصوت. حنشوف كيف الفكره تبعت كل واحد. طيب ايش يعني بيتش؟ بيتش بقول لي، نسمع بالله، نسمع. البيتش ساوند بقول لي is the process of changing the speed or duration of an audio signal. يبقى كلمة بيتش ايش معناها؟ تختص بسرعة الصوت، بمستوى سرعة الصوت. The simplest way to change the duration or pitch of a digital audio clip is the resample it. ايش يعني resample it؟ انه انا ارجع اعيد اخذ السامبل من اول وجديد. يعني انا مثلا دخلت صوت واحد صوته عالي، مش اياميها رحنا رسمنا، فاكرين اول ما بدينا نحكي عن خصائص الصوت، الموجه الصوتيه، قلنا في عندنا حاجه موجات هيك قريبه على بعض، صح؟ وقلنا في ممكن موجه تبقى واسعه، مظبوط، حسب الويدث تبعها. طبعا كيف ممكن تبقى عدد الفريكوانسي او عدد الموجات اللي موجوده لنا في الثانيه الواحده اكثر هنا من عدد الموجات الموجوده، صح ولا لا؟ فهذا البيتش تبعها عالي، بس هذا البيتش تبعها ايش ماله؟ منخفض. هذه شغله ثانيه بقدر اقول عن هذه انه الصوت فيها سريع، وهذا الصوت فيها ايش ماله؟ بطيء. طبعا ليش بقول العالي؟ يعني لانه لو واحد صوته حاد، يعني صوت زنقة باب ولا مش عارفه ايش حاجه، يعني صوتها حاد جدا، مش هيعطيكي الموجه بطيئه بالشكل هذا، تمام؟ لكن لو انت عندك واحد بيحكي وهو بده بيموت، يعني بطيء تمام؟ فمعنى الكلام انه بطيء، وحيكون حتى مستوى النغمه الصوتيه منخفض، يعني مش حيكون عالي. فهذا بنسميه البيتش. فلما اشوف انا فريكوانسي بهذا الشكل، عدد الفريكوانسي كتير في الثانيه الواحده، بقول البيتش تبعها عالي او سريعه، ماشي؟ لكن لما اشوف الفريكوانسي عندي بهذا المنظر، بقول البيتش تبعه منخفض، او بنقول عنه ايش؟ بطيء. منخفض او بنقول عنه بطيء. طيب كيف نرجع اللي احنا بدي اياه؟ هل احنا بدنا نشوفوا السامبل تبعتنا، يعني ليش كيف صارت هذه هيك؟ كيف ممكن ابطئها؟ او هذا البطيء كيف ممكن اسرعها؟ انه انا السامبل تبعتي، هذه السامبل ماشي اخذناها، بس السامبل اللي هان وين رحنا حطيناها؟ ما حطيناها هان، مديناها شويه. عرفتوا كيف؟ اعطيناها زمن اعلى، زمن زياده، بحيث انها ما تيجي في نفس المكان. وهذه ايش رحنا سوينا فيها؟ بدل ما هي تيجي هان رحنا حطيناها هان. فبنعمل ري سامبل.
ري سامبل يعني بدي اقرا هذه السامبل وحضربها في فاكتور معين او اعمل عليها عمليه معينه، هلا راح نشوفها، بحيث انه يكون السامبل بدل ما تيجي في مكانها لا بدنا نعطيها فتره زمنيه لقدام كمان، وهذه الفتره بتعطيها اطاله، فبتصير ايش؟ ابطا، فبتصير ابطا، وهذا راح يعمل انخفاض في الامبليتيود. يعني انا هذه بدل ما هي حتطلع في اللي فوق حتلاقي ايش مالها نامت. وصلت الصوره؟ طيب حنشوفها كيف. يبقى this is the mathematical operation. يبقى الفكره في عمليه التحكم في مستوى البيتش تبع الصوت اني انا ايش اسوي؟ ارجع اعمل ريسامبل، وكلمه ريسامبل اني اعيد تجميع السامبل بشكل مختلف عن الطريقه الاصليه تبعته او الفكره الاصليه تبعت الصوت. This is a mathematical operation that effectively rebuilds، اصلا تعتمد على انك ترجع تبني تمام الكونتينيوس ويف فورم from its sample and then samples that waveform again at a different rate. different rate. ايش different rate؟ يعني معدل مختلف. يعني مثلا فاكرين السامبل ريت؟ حاجه اسمها سامبل ريت صح؟ طيب قلنا لو نفترض انه هذول كانوا في ال1 سكند، ايش السامبل ريت كانت تعطيكي؟ ماشي عدد السامبل في الثانيه الواحده، لا اوكي ايوه بالضبط، عدد السامبل في الثانيه الواحده مظبوط. لا اجت في بالي اللي هي الثاني المعدل البت ريت. معلش السامبل ريت هلقيت عندك عدد السامبل هنا كتير، لكن لما تيجي تحوليها هيك طلع قديش صار. يعني انا الموجه هذه لوحدها شايفينها؟ الموجه الواحده صارت في ال1 سكند بس 1 فريكوانسي، 1 فريكوانسي في ال1 سكند، لكن هنا ايش صار عندي؟ 1 2 3 4 فريكوانسي في ال1 سكند. فمين السامبل تبعها اعلى؟ سامبل ريت اللي فوق. واضح؟ فيبقى برضه بقدر استنتج شغله ثانيه، انه لما يكون البيتش عالي بيكون السامبل ريت تبعته عاليه جدا في الثانيه الواحده، لكن لما يكون البيتش منخفض حيكون عدد السامبل في الثانيه الواحده ايش ماله؟ قليل. قليل. واضح؟ طيب when the new samples are played at the original sampling frequency the audio clip sound faster or slower. يعني حسب بناء على النوع الملف الصوتي اللي انت عملتي عليه البيتش. ماشي؟ اذا كان والله اصلا كان سريع تعالي اعملي عليه بيتش بطئيها، ممكن ايش لما تيجي تشغلي يصير بيشتغل بشكل بطيء، وان كان هو بطيء وانت سرعتي بصير ايش ماله؟ اسرع. ولو كان سريع وبدك تعمليه اسرع بصير ايش؟ اسرع من الصوت اللي قبله بناء على الملف الصوتي الاصلي. هنا هاي عندنا مثال زي ما رسمناهم هنا. طبعا هذه هي بسموها طبعا لانه الويدث تبع الموجه واسع. لاحظوا الويدث تبع الموجه اصلا واسع، فهذا بنسميه لو بيتش، لكن هذه الموجه تبعتك الهاي تبع عفوا الويدث تبع الويف فورم اصلا قليل، فصار عندي عدد الفريكوانسي اكثر من عدد الفريكوانسي تبعت اللو بيتش، فبنقول عنها ايش؟ هاي بيتش. طيب كيف بتصير الفكره؟ تعالوا نشوف. هنحط طبعا هذه خوارزميه ايش؟ الساوند بيتش. ايش بدنا ندخل؟ زي ما شفنا هندخل ملف صوتي ويف فورم، وما هندخل معاها ريت، مش بدنا سامبل ريت، هندخل معها معدل، نفترض انه نص. طيب نفترض المعدل تبعي 0.5 بس عشان نوريكي كيف بصير العمليه. وحنطلع ايش كاوتبوت؟ حيطلع عندي ويف فورم جديده او لينيه مين؟ لنيو ساوند. هننشئ ملف صوت جديد، هنبدا الخوارزميه ننشئ ملف صوت جديد. تمام؟ من مين؟ نيو ساوند فايل اسمه نيو ساوند. وايش حيكون محتويات النيو ساوند هلقيت؟ set index بتساوي 0 والسي بتساوي 0، هدول كاونتر والاندكس عشان نقدر ناخذ. طبعا انتوا هذه كانها اري سامبل. ماشي؟ يعني خليكم معايا، انا مثلا هذه سامبل، مش احنا سميناها سامبل هدول؟ صح؟ هاي سامبل. طبعا انا ما بتخزنوا هيك، هم اصلا كاري. يعني انا السامبل تبعتي عباره عن اري حتنحط كل سامبل في اندكس زي الصوره. الصوره ممكن نحولها ل1 دايمنشن. واضح؟
طيب هلقيت السامبل الاولى بتتخزن هان، اول سامبل، سامبل الثانيه هان، الثالثه هان، الرابعه وهكذا. هاد ايش الاندكس تبعها؟ 0 1 2 3 وهكذا لحد لما توصل الى اللينكث لان عدد السامبلز تبعت الملف الصوتي. ماشي؟ طيب طبعا انا ممكن اعمل يا بنات فلتر او افكت على ملف صوتي، مش ضروري كله، ممكن احدد عينه تضل لي جزء من الملف الصوتي، طيب، وتعملي عليه الافكت اللي انت عايزاه، صح ولا لا؟ نعم. فهان بالضبط، فهان عندك السامبل تبعتنا مش ضروري تكون طول الملف الصوتي كله، حسب المنطقه اللي انت محدداها. فان هذه اللينث تبع مين؟ عدد السامبلز انت راح تطبقي عليهم العمليه. ماشي؟ طيب الاندكس هنستعملها عشان نقول سامبل للاندكس، وهذا ايش راح ترجع لي؟ اللي هي حتاخد اما 0 1 2 وحتعطيك القيمه اللي مخزنه. ماشي؟ طيب السي هنستعملها ككاونتر عشان نعد نشوف وصلنا ولا ما وصلناش لكونديشن معين. خلاص؟ طيب تعالوا نشوف الايه. هنعمل لوب while الاندكس اقل من الساوند دوت لينث. while الاندكس اقل من الساوند دوت لينث. طب هذا ايش راح ترجع لي؟ اندكس اصلا بصفر باديه. طيب مش دائما، ما هي حتضلها، ما احنا المفروض نزود الاندكس، يعني انتوا حتلاحظوا تحت انه انا الاندكس بده يزيد. طيب والكاونتر كمان السي بدنا نزيد، فهي كاونتر لغرض معين حنشوفه. فالاندكس بديناها بصفر، الساوند دوت لينث نفترض 50. واضح؟ فهو كل العينه اللي احنا بنشتغل عليها 50 سامبل نفترض. واضح؟ فهنا ايش حيكون؟ الصفر طبعا اقل من ال 50. ايش بده يسوي هالايت؟ بقول لك اي بتساوي ترانك للاندكس. ترانك للاندكس، ايش يعني ترانك؟ حذف مين؟ الجزء العشري. حذف ايش؟ الجزء العشري. طب هو الاندكس ممكن يكون عشري؟ طيب حتشوفوا انه ها ايه؟ بس بدي اخليه انتجر. ما احنا حنضيف عليه ريت. والريت قديش؟ الريت عشان نعطي زمن للبيتش. فهمتي كيف؟ عشان نعطي زمن للبيتش. خليكم معي شوي شوي. طيب هلقيت احنا عندنا الاندكس قديش؟ صفر. طب لتنطى الصفر صفر. ماشي؟ طيب ايش حتكون قيمة اي؟ 0. ماشي؟ طيب في عندي حاجة اسمها فراكشن. الكسر، الفراكشن تبعنا ايش بده يساوي؟ اندكس ناقص اي. طيب هلقيت احنا ما فيش عندنا حاجة رح تتبين، يعني الاندكس قديش اصلا؟ 0 والاي 0، فقديش رح يطلع الفراكشن؟ كمان 0. معايا؟ طيب هنيجي نعمل بعد ما جهز الحاجات هذه، قال set S1 تساوي sound I. ايش هذه S1 وايش هذه sound I؟ sound I احنا دخلنا ملف اسمه sound، يعني كأنه هذا اسمه sound، الويف فورم هاي. طيب فهذه الاري تبعت مين؟ تبعت الساوند، فبدي اقول له sound I قديش عندنا؟ 0، يبقى ايش بده يروح؟ ساوند 0 هياخد العينه اللي موجوده فيها، ممكن يكون 1 2 10 ايش ما كان، يعني السامبل اللي موجود هياخد الواحد اللي هذا. واضح؟ ايش بده يسوي فيه؟ بده يعطي له S1، يبقى S1 ايش فيها؟ مثلا 1. طيب ست S2 ساوند I زائد 1 ايش حتكون؟ اللي هي اللي وراها، يعني هذه I وهذه I زائد 1 اللي هي الاندكس 1. I اصلا عندنا 0 زود عليها 1 بتصير 1، صح؟ 0 زائد 1 يعني بدي الساوند 1، وانا هنا كنت ماخذه ساوند 0. فهمتوا كيف؟ يعني بياخذ العينه واللي وراها، بياخذ العينه واللي وراها. تمام. يبقى ساوند 2 هذا او اللي هي الاس 2 يعني ايش حتاخذ؟ حتاخذ السامبل رقم 2، فاس 2 حيكون فيها 2. معاي؟ طيب النيو ساوند لقيتها هاي الملف الجديد، هذا فاضي، سيبيكي من هذا فاضي. النيو ساوند ايش بده يعمل فيه؟ نيو ساوند سي. مين سي؟ بديناها بصفر، يعني اول عنصر
في مين؟ في النيو ساوند. هاي 0 1 2 3 وهكذا. ماشي؟ ايش بدي احط هنا؟ S1 زائد S2 ناقص S1 مضروبة في الفراكشن. طيب S2 قديش اخذناها؟ S2 2 ناقص S1 1. 2 ناقص 1 بطلع لنا 1. الفراكشن قديش طلعناه؟ 0. يبقى ايش سوى في هذا المنطقة؟ كلها 0. ايش ضل عندي؟ بس اخذت S1. تمام؟ طب S1 اللي هي اول عينة كانت هناك اخذناها هان، يبقى حناخد الواحد. يبقى اول سامبل حيكون مكانه في نفس مكان السامبل الاصلي في الويف فورم. تمام؟ فحيطلع في نفس المكان هان. ماشي؟ طيب بعدين ايش بده يسوي؟ بده يزود الكاونتر 1 عشان ايش؟ عشان لما اجي بدي احط في اللي وراها يجي يحط في نيو ساوند 1، ولما نخلص بده يجي يحط في ساوند 2، في نيو ساوند 3، في نيو ساوند 4. واضح؟ يبقى السي لمين؟ كاونتر للنيو ساوند. كاونتر عشان الاندكس تبعت ايش؟ النيو ساوند. طيب الاندكس شوفوا كيف بدها تزيد. الاندكس اللي هي الكاونتر، الاندكس تبع مين؟ تبع الساوند. صح؟ هيها مش الاندكس اخذناها على انها الكاونتر تبعت الساوند. ماشي؟ بدناها بصفر. طيب هلقيتها 0 كانت 0 زائد الريت. الريت قديش انا فرضت؟ نص. قديش صار؟ 0.5. يبقى الاندكس عندنا ايش صارت؟ هلقيت 0.5. طيب حيجي يرجع تاني. هل ال 0.5 اقل من اللينث؟ اقل من ال 50. شوفوا بمشى نص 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 نص. تمام؟ طيب يعني كم دورة رح نحتاج؟ 100 لانه هذول 50، فححتاج اعمل 100 دورة عشان اوصل لل 50. فهمتوا كيف؟ طيب هلقيت هذه صارت وين؟ 0.5. طيب الترانك للاندكس ايش بطلع؟ هي 0.5 صارت صح؟ عمليها ترانك بتصير 0 كمان مرة. ماشي؟ فاخذنا فقط الصفر. طيب الفراكشن ايش بده يساوي؟ الاندكس اللي صارت الجديدة اللي هي 0.5 ناقص الاي قديش؟ هي الاي برضه 0. يبقى ايش صار الفراكشن؟ 0.5. 0.5. طيب حنرجع ناخذ سامبل جديد. ساوند اي اللي هي 0. شوفوا نفسها العينة الأولى حنرجع ناخذها اللي هي الواحد. طيب والعينة الثانية نفسها هي اللي هي الاثنين، بس المرة هذه ايش راح يطلع عندي؟ حضربها في فراكشن لأنه الفراكشن صار له قيمة عندي، صارت 0.5. ماشي؟ هلقيتها 0.5 وهنا 2 ناقص 1 اللي هي 1. 1 في 0.5 بيطلع لنا 0.5. مظبوط؟ وعندنا S1 قديش كانت؟ 1. 1 زائد ال 0.5 قديش بيطلع لنا؟ 1.5. 1.5. ايش بده يخزن في النيو ساوند؟ الاثنين اللي هي اللي وراه حيحط 1.5. صح؟ طيب يبقى انا استنتجت يعني هل ال1.5 هذا كان موجود؟ هل كان موجود هذا؟ يبقى انا استنتجته، عملت سامبل جديد، طلعت سامبل جديده ما كانتش موجوده. فهمتوا علي؟ طلعنا سامبل جديده ما كانت موجوده. كيف؟ هذا رقم السامبل. رقم السامبل، قيمة السامبل اللي راح تتخزن في الصوت. ما احنا عندنا السامبل 1024 قديش؟ 4000 او 1044 سامبل، صح ولا لا؟ هذه السامبل رقم 1.5. في عندنا سامبل 1044، في سامبل 200، في سامبل 100. كل واحدة لها مكان. ماشي؟ فلقيت احنا استنتجنا سامبل ما بين التنتين. خلاص؟ طيب تعالوا شوفوا. حيجي هان سي بدها تصير 2 صح؟ والاندكس ايش بده يصير؟ نص زائد نص 1. يبقى الاندكس عندنا 1 صار. طيب هلقيت برجع تاني الواحد اقل من اللينث اقل.
طيب هنشوف هذه الترنك للواحد بضل واحد، ماشي. طيب الفراكشن للواحد ناقص الاي كانت اصلا قديش؟ واحد. واحد ناقص واحد صفر. طيب صفر صارت الفراكشن ضلتها ايش؟ زيرو. طيب السامبل لمين؟ للواحد. ساوند الاي اللي هي واحد، يبقى انا هلقيت حشتغل على هاي على 2 و2. هذه بدها تاخذ اللي وراها اللي هي السامبل رقم 3، ماشي. يبقى صار عندي انا 2 و3. طب النيو ساوند اللي هي في الاندكس هذه لقيتها رقم 2، ايش بدنا نحط؟ حيكون عندك ساوند واحد اللي هي 2 صح؟ وهذه اللي عندك 3 ناقص واحد ناقص 2 1. طيب وهذا الفراكشن اهم حاجه، يعني الفراكشن على كم؟ زيرو، فهذا راح. يبقى انا اخذت الثانيه فهيحط لي اياها. فشوفوا ايش اللي صار. طبعا هو حيضل يمشي بهذا الفكره انه حياخذ اول سامبل مثل ما هو ينقله هناك. السامبل بناء على الريت، بناء على الريت. لو انا اجيت اللي وراها بدي اخذ كمان مره، مش هياخذ الاثنين لسه، بده يشتق سامبل جديد. طيب فحيضرب الفراكشن في القيمه اللي موجوده هان، بعدين برجع بياخذ هاي السامبل، هذا مش حيعمل عليها حاجه، حياخذها مثل ما هي، وبعدين اللي وراها بده يشتقها، لقيتها حيطلع لنا 2.5 المفروض حسب القيمه اللي موجودة. يعني ايش اللي سامبل؟ عمال استنتج قيم جديده. طيب استنتج قيم جديده في ايش؟ ما بين القيمتين اللي اصلا كانوا موجودين، عمال استنتج قيم من ايه؟ ما بين القيم اللي كانت موجوده. فايش بتتوقعوا يطلع شكل الصوت؟ انا قاعده بطلع سامبل، مش حكايه بعلة وبوطه، حيكون عدد السامبل كتير. طيب لما كترت السامبل في الثانيه الواحده ايش بصير؟ حيزيد الفريكوانسي، يبقى حيكون اسرع. يعني انا كنت هان حاطه تخيلوها كيف؟ هاي انا ماخذه الواحد وبعدين ماخذه الاثنين، فرحت رسمت زي هيك صح؟ طب لو انا ماخذه ونص، يعني حيصير عندي الخط هاي الواحد وهاي النص وهاي الاثنين، فحصير عندي هيك. يعني اخذنا سامبل اكتر، الانحناء حيزيد. يعني عدد السامبل هنا بس 2 خلاص حيصير عندنا 3 سامبل، فتخيلي كل واحده بزيد فيها واحده، كل واحده بزيد واحده، كل واحده بزيد واحده، فيصير عندك سامبل اكتر وفريكونسي اعلى. لكن لو عملت الريت بالماينس حيصير يقل، حيصير عندنا يقل العدد. فبدل ما ياخذ واحد بيسيب واحده وبياخذ واحده، بيسيب واحده وبياخذ واحده. نعم حسب الريت. فانا اذا الريت كان موجب نعمل ايش؟ اسرع، هيصير اسرع، حنزيد عدد الفريكوانسي. لو احنا حطيناه سالب فايش بصير؟ بينخفض عندي معدل البتش، بصير عندنا ابطا. واضحه الفكره؟ طيب الايكو، ايش الايكو؟ قلنا صدى الصوت. طبعا انتم بتعرفوا في الوضع الطبيعي يعني لما انت كيف الصدى بيطلع؟ لما يكون في مكان فاضي فيش فيه حاجه، فبصير عندك انت صوتك بالاول بتسمعيه وبعد شويه بتصير يتكرر. واضح؟ ايوه. وبعد ما بتسمعيه وبعد ما بتكرر بصير ايش ماله؟ بيوطى شوي شوي. يعني عندي حاجتين بدنا نفهمهم في الايكو. لما انت تطلع الصوت، اول ما بتسمع الصوت بتسمع صوتك الاصلي لفتره معينه صح؟ بعدين بيبدا يتكرر الصوت، وبعد هيك ما بيضل على نفس المستوى، بيتكرر معك، بس اول نغمه بتبقى عاليه، اول تكرار بيكون عالي، اللي وراه بصير اخف، اللي وراه اخف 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 لحد لما يختفي. ماشي؟ فيبقى عندي عاملين بيأثر على الايكو هنشوفه. ايش تعريف الايكو؟ بقول لي is the persistence of sound in a particular space after the original sound is produced. هي ظاهرة للصوت بحيث انه بيظهر في مكان معين بعد ما صوتك الاصلي يتم خروجه. في عندنا reverberation او reverb اللي هي الذبذبة الصوتية او التردد الصوتي is created
كيف الذبذبة الصوتية أو التكرار الصوتي بيخرج is created when a sound is produced in an enclosed space. غالبا بتكون في مكان مسكر، يعني زي كهف، مغارة، في غرفة فاضية فيش فيها عفش، لكن العفش لا بمنع الصدى. واضح؟ يعني غرفة فاضية ما فيها ولا حاجة، مسكرة، واقعد صرخي بصير عندك صدى صوت. ماشي؟ فهي الفكرة. enclosed space causing a large number of echoes. بيعطيك عدد من اللي هي ترددات الصوتية أو التكرارات الصوتية to build up and then تعلو، بعدين ايش معناها؟ تبدأ slowly تنخفض. decay اللي هي تنحدر يعني. طيب as the sound is absorbed by the wall and air. طبعا ليش بتنحدر؟ لأنه الصوت زي انتم بتعرفوا بيخترق، والاجسام زي الحيطه والهواء وهذا بيمتص الصوت، فبيبدا ايش؟ يختفي حسب كيف بيضرب الصوت في المكان هذا. هنا عندنا صوره كيف تكرارات صدى الصوت، يعني واحد اجى صرخ هنا او حكى كلمه. طيب نسمع بالله، واحد اجى حكى كلمه او جمله هان. طيب طبعا ايش صار؟ عندنا انتج موجات صوتيه وصار في عندنا صدى صوت في أكثر من مكان. لكن لو لاحظتوا إنه الدائرة اللي برا تبقى كبيرة وبيبدأ يضمحل، يعني تبدأ تصغر لحد لما يختفي هذا الصوت. كيف بتصير فكرة الإيكو؟ طيب خليكي معي، كيف بتصير فكرة الإيكو؟ هندخل ساوند، موجة صوتية، وهندخل حاجة اسمها ديلي، وهندخل حاجه اسمها ايش؟ ديكي. ايش الديكي قلنا؟ انحدار، اللي هي الفتره الزمنيه. انت بعد قديش يعني كل نص بده يخفض، كل كذا بده يخفض، تمام؟ ولا كل معدل واحد كامل بده يصير يخفض؟ انت بتحددي المعايير هاي. طيب الديلي لايش؟ اللي هو زمن تاخير ظهور التردد الصوتي، تمام؟ صدى الصوت. يعني انت مش مرات حسب المكان اللي انت فيه ما بيطلعش على طول صدى الصوت، وفي مرات بيطلع على طول. ماشي؟ فالفترة هذه ما بين صوتك وصدى الصوت بسموها زمن تأخير لخروج صدى الصوت. فاحنا هنا يعني احنا بنعمل سيميوليشن، ادي بنعمل ظاهرة، محاكاة لهذه الظاهرة. فانت بتقدر تحددي قيمة الديلي وقيمة ايش؟ الديكي. فلو افترضنا انه كان الديلي نص والديكي نفترض هاي ربع، 25%. طيب هنطلع نيو ساوند. النيو ساوند تبعنا ايش ماله؟ لاحظوا ايش صار في عندي فيه. هنعمل شغله متغير جديد اسمه ديلي سامبل. الديلي سامبل هذا ايش بده يسوي؟ بده ياخذ قيمه الديلي اللي هي 0.5 واي حنبداها بزيرو. وهل طول ما الاي اقل من الساوند لينك تبعتنا ايش بده يسوي؟ اذا كانت الاي اللي هي زيرو اقل من الديلي سامبل، هل الزيرو اقل من ال 0.5؟ اقل، صح؟ طيب معنى الكلام ايش بدنا نروح نعمل؟ بدنا ناخذ السامبل اللي كانت ونحطها في النيو ساوند مثل ما هي. يعني ما صارش تكرار هان، ما صارش عندي صدى صوت في هاي الفتره. فحناخذ ايش؟ يعني مثلا قلتي ب او باسم، تمام؟ حرف الباء هذا مش حيصير من عنده، مش من اول ما تقولي باء بده يطلع صدى صوت. يعني يمكن لما تصل حرف السين بعد ما تبدي تحكي سين يبدا يتكرر حرف الباء. فهمتوا ايش الفكره؟ فحيكون في عندي زمن تاخير. فحياخذ اول سامبل ويحطها مثل ما هي. بعدين ايش بده يسوي؟ هذه اف خلصنا، مش حيجي على الالس، حيجي على ايش؟ اي زائد واحد، هتزيد واحد. قديش صارت الاي؟ واحد، مظبوط؟ طب هل الواحد اقل من ال 0.5؟ لا، يعني بس 1 سامبل اللي اخذناها. فهمتوا ايش الديلي؟ يبقى انت في الديلي بتحددي كم سامبل بدنا يتاخر، او من عند اي سامبل يبدا ياثر على العينه الصوتيه. طيب بعد هيك ايش بده يصير؟ حيجي على الالس، ايش بده يعمل؟ انه النيو ساوند
بدها تاخذ القيمة هذه اللي احنا وصلنا مثلا ساوند واحد ويجمعها مع ساوند واحد ناقص الديلي سامبل مضروبة في الديكي. طب خلينا نجرب على عينة من الارقام ونشوف كيف الناتج بيطلع. طيب ساوند اي هلقيت احنا المفروض على السامبل الثاني، يعني هذا قديش قيمتها 2. ساوند واحد عفوا اي اللي هي 2 عشان نطلع الاندكس، والسامبل ديلي قديش؟ 0.5. خلاص؟ المفروض ما تبقاش 10. المفروض ما تبقى 10، المفروض تبقى عندنا ايش؟ عدد صحيح عشان يطلع الاندكس صح. هي 1. طب 2 ناقص 1 ايش راح يطلع معانا؟ 1. فساوند مين هلقيت؟ هناخد ساوند واحد. قديش قيمة ساوند واحد؟ اي واحد. اوكي نفسها هناخد هي الاثنين. نعم الاثنين قيمتها يعني قيمة ساوند واحد هي 2 اضربها في الديكي. قديش الديكي حطيناه؟ 25%. اضرب بهذا في 25%. 2 في 5 بيطلع عندك 10 و2 في 2 4 و1 5 بيطلع معك جواب 0.5 صح؟ طيب اجمعي 0.5 مع الاثنين صار 2.5. ايش قيمة الساوند الجديد؟ 2.5. برضه عملنا ريسامبل طلعنا سامبل جديد، ايش حيكون؟ 2.5. ايش 2.5؟ هو نفس القيمة اللي هان وزيادة شوية، يعني حيبدأ يتكرر هذا الصوت من هاي النقطة. عرفتوا كيف؟ حيبدأ يتكرر من هاي النقطة وهكذا لغاية لما تخلص طبعا بقية السامبل. طبعا قيمة الديكي حتقف عند منطقة معينة ويبدأ يختفي بعديها قيمة الصوت. طيب نشوف الفيد ان. الفيد ان ايش قلنا معناه؟ انه انا اول ما ادخل على الصوت بده يكون واطي وبعدين يبدا يعلى شوي شوي يعلى شوي شوي. طب نفترض خليكم معي شوي. هلقيت نفترض بقول لي بدي ادخل الصوت وتطلع نيو ساوند واجينا عملنا ديكي ريت زمن اللي هو الخروج او الصعود تبعنا بده يساوي 1 على الساوند لينث. احنا قلنا 1 على 50. نفترض انه الساوند لينث اللي بدنا نشتغلها 50 سامبل، نقول 1 على 50. الديكي 0 والاي تساوي 0. خليكم معي هاي بدي ارسم هنا موجة هيك. نفترض هيك هاي عندنا الديكي بيبدا من هان الصفر اقل من ال50 اقل من ال50. طب النيو ساوند الجديدة ايش بدها تساوي؟ بدها تساوي قيمة الساوند 0 1 مضروبة في مين؟ في الديكي. الديكي اصلا قديش؟ 0. طيب فايش بدها تصير؟ الصفر ملزقة، يعني حتصير هذه بدل ما هي هان حتصير هيك صح؟ طيب بعدين حيزود الساوند 1 عفوا حيزود الاي 1 حتصير 1 وحيزود قيمة الديكي. يعني كل ما عمال احنا الصوت ما بيعلاش مرة واحدة بالتدريج بيعلى، فحيزود قيمة الديكي بقيمة الريت تبعنا اللي هو الديكي ريت. قلنا قديش الديكي ريت؟ 1 على 50 فرضناها. طيب كانت قيمة الديكي 0 زائد 1 على 50 حتصير 1 على 50. طيب نرجع تاني هنا حيصير عندك وينها؟ الواحد اقل من ال50. طبعا حيضل لحد ما يوصل لل50 سامبل وهو يعلى شوي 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 شوي. خلاص؟ طيب النيو ساوند الجديدة اللي هي اخذناها منها واضح؟ ايش بدها تساوي؟ ساوند اي اللي هي ساوند 1. قديش عندنا ساوند 1؟ 2. طيب 2 في الديكي اللي هي 1 على 50. 2 اضربيها في 1 على 50 اقسميها على بعض قديش تطلع؟ استنوا شوي. 25 25%. اقسم 2 على 50 اكم؟ 2 على 50 1 على 25. 1 على 25. اوكي خليكم معي شوي.
2 في 1 على 5 تطلع 1 على 25. يعني قديش بتطلع كقيمة؟ 4 من 100. تمام؟ مظبوط صحيح، تطلع 4 من 100. ايش بده يحط في النيو ساوند؟ ايش بده يحط فيها؟ 4 من 100. وين 4 من 100؟ يعني هاي نفترض هذه الواحد، هاي الواحد، وين 4 من 100؟ دوبها حتطلع، صح ولا لا؟ مش حتلاحظيها، قريبة لسه على الصفر، كثير قريبة على الزيرو. طيب هلقيتها لو انت اجيتي جربتي زدت الديكي، حنزيد كمان 1 على 50، حيصير عندنا قديش؟ 2 على 50، و2 على 50 قلنا 4 من 100، وال4 من 100 هذه اضربيها لقيت في القيمة اللي وراها في الثلاثة. تمام؟ قديش رح يطلع؟ فدوبها رح تصير ايش عندك؟ الصوت حيبدأ يعلو شوية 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 شوية، قريبين على الواحد احنا، صح؟ لحد لما توصلي لما يصير عندك قديش هنا؟ واحد، هاي أول مرة صفر، واحد يعني بعد 50 مرة بصير عندنا 50 على 50، صح؟ مظبوط؟ 50 على 50 بيعطيكي واحد. اضربي بعدين الواحد في السامبل، بضل السامبل مثل ما هي، تطلع مثل ما هي، فبتوصلي لحد انه انا السامبل تطلع مثل ما هي، تثبت، بضل الديكي واحد عندنا، مش راح يزيد. فهمتوا ايش الفكرة؟ فاحنا ايش عملنا هيك؟ فيد ان. طب الفيد اوت عكسها. كيف عكسها؟ مش السالب، بيكون اصلا عالي، يعني الديكي بده يكون واحد، بدوش يكون صفر، على اساس لما تيجي تضرب في السامبل تبعتك السامبل تظهر. ماشي؟ فحيصير عندك هان برضه ناخذ نفس المقدار اللي هو 1 على 50 اللي هو الديكي ريت. ماشي، اوكي؟ هاي شوفوا لاحظوا ايش عمل؟ ديكي صارت 1 والاندكس عندنا 0. النيو ساوند تساوي الساوند في الديكي، يعني ضربتها في 1 حتطلع مثل ما هي، صح؟ طيب زودنا 1، الديكي ايش رح نعمل له؟ حيصير ينقص، بده يصير الديكي ايش ماله؟ ينقص شوية شوية، فحيصير عندك بدل ما هي 1 بدك تنقصي منها 1 على 50، فبدها تصير 49 على 50، صح؟ يعني حينزل معاكي حياخد السامبل ويبدا ايش يسوي؟ يضربه في ديكي 49 على 50، يعني حاجه قريبه من الواحد برضه. حتبدا ايش هان؟ يبدا ينخفض 49 على 50 بيبدا يقل، اللي وراها 48 على 50 بيبدا ايش؟ يقل شويه يقل شويه لحد لما ال 50 على 50 ناقص هذه 50 مره، يعني 50 على 50 بتصير ايش عندك؟ ناقص الواحد على 5 قديش؟ 1 على 50 ناقص 1 على 50 بتصير 0. هلقيتها عند الزيرو اضربيها في السامبل الجديد ايش حيعطيكي؟ 0 على طول. فحيوصل لحد ما يوصل الصفر بمشي بهذا الشكل. واضحه الفكره؟ طيب هدول بعض العمليات اللي احنا بدنا نحكي عنهم، وهيك بنكون خلصنا الماده. طيب بنات، في سؤال من لهذا عند البنات. ممكن يجيكي ممكن يجيكي صوره عليها، طيب، ويقول لك هذه ايش بتعمل ايش بتعمل، يعني مكان كل حاجه. خلاص، على سبيل المثال احنا هنا هو المثال الوحيد، يعني مش حيجيب لك اشي مختلف، ولو جاب لك اشي مختلف طيب حيجيب لك شكله، شكل ترتيب البيانات. لا انا ما قلت احفظيهم، يعني انا لو بدي اجيب لك اياه حجيب لك الرو هذا، طيب، وهذا العيش هذا العيش وهذا العيش، تمام؟ وبناء على خليكم معايا بس عشان تعرفي الطبق البيانات. يعني انا هذه مفهومه لما شرحنا انه هذا لو ويب فورم AIF، لما يفهم انه AIF لحاله بيقسمها تو تشانك. التشانك الاولى فيها خصائص الملف، والتشانك الثاني هي الداتا. يعني لو انا جبت لك فورمه زي هيك نسمع وقلت لك وين الداتا؟ طب بدك تعرفي بعد كم حجم، يعني بعد البت بير سامبل وكذا، مش حكايه اخر 3. طب انت لما يجيك هيك كيف بدك تعرفيهم؟ فهمت علي؟ فانا الفكره هدول البيانات زي ما هو عامل، هي جايب لك نفس الصوره، شفتوها؟ نفس العينه اللي كانت محطوطه بالطول، وعوض عن كل، طبعا هذا بالهكسا، عوض عنهم في كل منطقه، لانه هذه بايت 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 بايت، كل
يعطينا بايت، ماشي. والمنطقة الخضراء بدأ يدخل على السامبل فورمات او على الويف فورم فورمات اللي هي خصائصه، وبعدين هي الداتا. طيب هي مش تقولي لي اخر 3 واخر 4، ماشي احنا ككلام عم نفهم، بس في الكمبيوتر ما بتتخزنش زي هيك، ماشي. لو انا اجيت مثلا انت رتبتيهم بهذا الشكل او جبت لك اياهم بهذا الشكل، بدي اقول لك والله قديش كم ايش اسمها هذه، هذا الصوت مونو ولا ستيريو ولا كذا، من وين تعرفي؟ نمبر اوف تشانل يعني. من وين بدي اعرف؟ بدك تكوني عارفه حسب الصوره وحسب تطبيق البيانات وين موجود النمبر اوف تشانل، هاي نمبر تشانلز. طيب هاي نمبر اوف تشانل، يعني خلينا نقول هيك، هاي وهاد وين النمبر اوف تشانل؟ واضح؟ حسب التخزين، يعني انا هان التشانك سايز قديش حجمها، وهي 4. لا ايوه بالضبط، هاي اداكي هان قديش؟ 4 بايت. 4 بايت. ما بحكي لك مش حفظ، الشغله مش حفظ، الفكره انا كيف اني افهم. يا مس عادي، ايش المشكله؟ بجيب لك اياهم. طيب وانت بس عليكي يعني لو اجتك صوره زي هيك تقولي لي، ما هو هي الفكره، يعني بدك تطلعي لي الملف الصوتي هذا قديش حجمه، قديش عدد التشانل. لو انا قلت لي 1 تشانل طلعي لي الداتا تبعته، لو قلت لي 2 تشانل وريني الشاشه، وريني الليفت وريني الرايت، وين السامبل بالضبط. ممكن ماشي، يعني حيكون يعني شغله بس شوف كيف تقدر تطلع البيانات تستخرجيها. كل السامبل، وبعدين بدك تكوني عارفه لما تطلعيهم هدول، هل هدول السامبل من وين بيبدوا؟ هدول اول 4 ما مش سامبل، هذه كلمه داتا، هيها كلمه داتا، من هنا بتبدا السامبل، او حتى مش من هان، لا هذا حجم التشانك لسه، هذا الحجم، هاي من هان بدات السامبل. طيب انا ممكن يكون بس وحده، يعني اعملها على قد 1 تشانل. طب 1 تشانل بترص لي يوم واحده هيك جنب بعض، تقولي لي هو هي الداتا، ماشي. ليفت تشانل، لكن لو انا كانوا 2 تشانل معناها هاي ليفت وهاي رايت، لو قلت لك والله اذا كانوا 2 طلعي لي الليفت لحال والرايت، بدك تكوني كيف عارفه الترتيب، هذا الليفت لحال والرايت لحال، ماشي بالشكل هذا، يعني عمليه تطبيق بس للبيانات. يلا يعطيكم العافيه.